نحب نخدم مع مصور وحاجه كيف هكاك. نحب اني نكون journaliste، نحبش نصور، نحب حكاية غرام هي. نحب tout ce qui متعلق بال image و l'audio. نكادري، نعمل مونتاج. معناها ما نحيروش بالامكانيات، مش بالضرورة معناها يكون عندنا matériel professionnel باش نوصل، حتى بتليفون نجم نصور ونعدي direct. ما نحبش نقيم روحي، نحب العباد تقيمني، تشوف خدمتي وتقيمني. هيا يا جماعة، شكون باش يصور واحد منهم اليوم؟ في هاو مؤنس. ادخل مؤنس. Bon، بما اني نؤمن ب l'esprit de groupe، هاو باش نقدم.